عنه خلاص، اول ما يطلع قدام ونمشيها سلميه يروحوا ضاربنا بالطوب، يصطادوا الناس اللي قدام، وما يقولوا خلاص في الاول احنا نفتكر ان هي سلميه، نيجي نطلع قدام يحدفونا بالخراطيش من قدامه كده. موتوا كام واحد دلوقتي وكام واحد هنتصفى؟ طب احنا فين دلوقتي؟ انا تحت تاني شارع مصطفى محمود اهو، جنب الداخليه. تعالى جا ضايع ضايع ملا استنى عيني استنى عيني صورني خلاص اهو امي بقى امي بقى. انا بقول لك السلفيين بيقولوا السلفيين ما جنوش الميلاد كل عين قعد بس قعد اعمله ما لا انا عايز ده غيار جرح ده جرح يا كابتن. طب شيل ايدك شيل ايدك شيل ايدك اه ايه دخل جوه عايز غرزه اه عايز غرزه يا عم بس تهيلك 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 ايه ده معايا ايه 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 ايه